السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أعزائي مشاهدي قناتي الخاصة على اليوتيوب، المايسترو سعيد علي وفنون الغناء اليمني. طبعا غبت عليكم كثير، واليوم بنبدأ بأغاني جديدة ومحاضرات جديدة إن شاء الله. إن شاء الله بنفيدكم. قبل أن نبدأ بالمحاضرة أرجو منكم الاشتراك والضغط على الجرس ليصلكم كل جديد. محاضرتنا اليوم بندرس معكم أغنية الفنان الراحل الكبير اليمني فيصل علوي، يعيبوا على الناس والعيب فيهم. هذه الأغنية لحنها وغناها الفنان فيصل علوي على مقام الأصبعين على الصول. مقام الأصبعين على الصول دليل المقام: سي بيكار، مي كار بيمول، لا كار بيمول، لا كار بيمول. أنا عفوا هنا رسمت لا دو، لا كار بيمول. إيقاع الأغنية رومبا عدني أو هندي عدني. سرعة الإيقاع 160 ضربة نوار في الثانية. الأغنية تتكون من كوبلي واحد، يعني كوبلي ويعود ويتدحبش هنا وهنا. المهم أغنية بنمط واحد. عندنا هنا الصول، الفرقة صولو، عود، كمان، قانون، تقسيم، تقاسيم، وبعدين يدخل موال ويبدأ الغناء من هنا. يعيبوا على الناس والكورس يرد عليه والعيب فيهم مرتين، وبعدين تبدأ هنا الكوبلي، يبدأ يغني هذا كله لما هنا مرة، مرتين، أربع مرات، مرة، مرتين، ثلاث، أربع مرات يغني هذا المقطع. بالمرة الرابعة نستخدم الاس هذا ونعود إلى هنا، وبعدين نعزف هذا الأربع الموازير مرتين، وتجينا الكودة. الكودة نقفز إلى هنا، وهنا تجينا موسيقى مرتين ومرتين غناء. شوفوا واحد اثنين، هذه المازورتين تكون الموسيقى، يعني نغني موسيقى هنا مرتين، وبعدين المرة الثالث والرابع نستخدم هذه الماسورتين، يعني نقفز من هنا إلى هنا، وبعدين نعود هنا إلى هنا، ونجي إلى الإس وعيبوا على الناس والعيب فيهم. شفت كيف؟ هذه هي الإعادات. هذا هو مقام الإصبعين. نبدأ صول، بعد الموال يبدأ يغني صول دو ري دو مي ري دو دو سي سي لا لا صول صول ري دو دو سي سي لا لا صول صول فا صول صول. هذه موسيقى صول دو ري دو مي ري دو دو سي سي لا لا صول صول ري دو دو سي سي لا لا صول صول فا صول فا صول لازمة. بعدين يغني صول دو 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 ري دو مي ري دو دو ري دو سي دو لازمة دو دو ري دو مي ري دو دو لا صول فا صول. شفت كيف؟ دو دو ري دو مي ري دو دو ري دو سي دو لازمة دو دو ري دو مي ري دو دو لا صول فا صول دو دو ري دو مي ري دو دو سي سي لا لا سي دو ري دو دو سي لا صول لا سي صول فا صول فا صول. ونعود من هنا دو دو ري دو مي ري دو دو ري دو سي دو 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 ري دو مي ري دو دو لا صول فا صول دو دو ري دو مي ري دو دو ري دو سي دو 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 ري دو مي ري دو دو لا صول فا صول دو دو ري دو مي ري دو دو سي سي لا لا سي دو ري دو دو سي لا صول لا سي صول فا صول فا صول. هذه يعودها أربع مرات، بعدين يجي يعود يجي لما هنا يقول صول دو ري دو مي ري دو صول دو ري دو مي ري دو دو سي لا صول ري دو دو سي لا. تجينا الكودة هنا موسيقى دو دو دو. دو دو ري فا مي ري دو سي دو فا فا ري فا صول مي ري دو ري دو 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 ري فا مي ري دو سي لا ري دو دو سي لا لا صول صول فا صول فا صول دو دو ري ما مي دو دو ري فا مي ري دو سي دو فا فا ري فا صول مي ري دو ري دو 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 ري فا مي ري دو سي لا ري دو دو سي سي لا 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 فا صول. شفت كيف؟ يعني هذه هي الأغنية بشكل عام. الآن بنحاول نعزفها بالإيقاع الأصلي. تن تك تدن تن تك تدن تن تك بعد الموال، وهذا كله صول دو صول دو ري دو مي ري ري دو دو سي سي لا لا صول صول ري دو دو سي سي لا لا صول صول فا صول فا صول صول دو ري دو مي ري ري دو دو سي سي لا لا صول صول ري دو دو سي سي لا لا صول صول فا صول فا صول دو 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 ري دو دو ري دو مي ري دو دو ري دو سي دو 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 ري دو مي ري دو دو لا صول فا صول دو دو ري دو مي ري دو دو ري دو سي دو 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 ري دو مي ري دو دو لا صول فا صول. يعني دو دو ري دو مي ري دو دو سي سي لا لا سي دو ري دو دو سي سي لا سي دو ري دو دو سي لا صول لا سي صول فا صول فا صول دو دو ري دو مي ري دو دو ري دو سي دو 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 ري دو مي ري دو دو لا صول فا صول دو دو ري دو مي ري دو دو ري دو سي دو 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 ري دو مي ري دو دو لا صول فا صول دو دو ري دو مي ري دو دو سي سي لا لا سي دو ري دو دو سي لا صول لا سي صول فا صول فا صول صول دو ري دو مي ري ري دو دو سي سي لا صول ري دو دو سي سي لا لا صول صول فا صول صول دو ري دو مي ري ري دو دو سي سي لا لا صول ري دو دو سي سي لا لا صول فا صول صول دو دو ري فا مي ري دو سي دو فا فا ري فا صول مي ري دو ري دو ري دو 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 ري فا مي ري دو سي لا صول ري دو دو سي سي لا لا صول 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 فا صول دو دو ري فا مي ري دو سي دو فا فا ري فا صول مي ري دو ري دو ري دو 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 ري فا مي ري دو سي لا ري دو دو سي سي لا صول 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 فا صول فا صول. غناء دو دو ري دال دال تارارام تارارارا تيري ري دو ري دو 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 ري فا مي ري لا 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 دادام دادام دو دو ري فا مي ري دو سي دو فا فا ري فا صول مي ري دو ري دو ري دو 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 ري فا مي ري دو سي لا ري دو دو سي ري دو دو سي لا صول لا سي صول فا صول فا صول دو دو ري دو مي ري دو دو ري دو سي دو او دو دو ري دو مي ري دو دو لا لا صول دو دو ري دو مي ري دو دو ري دو سي دو دو ري دو مي ري دو دو لا صول فا صول دو دو ري دو مي ري دو دو سي سي لا لا سي دو ري دو دو سي لا صول لا سي صول فا صول فا صول. باتون صول دو ري دو مي ري ري دو دو سي سي لا صول ري دو دو سي سي لا صول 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 فا صول. يعيب على الناس والعيب فيهم. والى اخره. هذه الاغنيه اكثر من مرتين ثلاث مرات تعاد. وهذه اغنيه الفنان المرحوم الراحل الكبير فيصل علوي. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته، والى اللقاء في الحلقه القادمه ان شاء الله.